أهلا بكم. هل يعقل أن يكون جشع التجار والفاسدين هما السبب في حدوث مجاعة كبيرة، وأن يدفع الناس لأكل الحمير والكلاب، بل ما هو أكثر من ذلك البشر أنفسهم؟ هذا ما حدث بالفعل في أكبر مجاعة عرفتها مصر عبر تاريخها، بل عرفتها البشرية، وأطلق عليها المؤرخون الشدة المستنصرية. اسمعوا القصة معي. حدثت المجاعة في عهد الخليفة الفاطمي المستنصر بالله، الذي حكم مصر ل60 عاما، كأطول فترة لحاكم إسلامي في التاريخ. تولى المستنصر بالله حكم مصر في العهد الفاطمي بعد وفاة أبيه عام 1036 ميلادية، وكان عمره حينها 7 أعوام فقط. وبدأ حكمه والدولة في حالة رخاء وازدهار. استمرت حالة الرخاء الاقتصادي في عهد المستنصر لسنوات طويلة، لدرجة أن أبواب القصر كانت مفتوحة للعوام وتوزع عليهم المؤن والطعام مجانا. لكن بعد 17 عاما من حكمه انخفض مستوى نهر النيل لأدنى مستوى له منذ عقود طويلة، مما تسبب في دمار المحاصيل الزراعية. استغل التجار الجشعين هذا الأمر، فقاموا بتخزين البضائع ورفع أسعارها، معتقدين أنها فترة قصيرة وستمضي وعليهم استغلالها. لكن تفاقمت الأمور تباعا. ارتفعت الأسعار بشكل جنوني لم تشهده مصر، حيث أصبح ثمن البيضة الواحدة ثمن قراريط من الأرض، وبلغ سعر رغيف الخبز 25 دينارا. أصابت المجاعة المصريين بالجنون، فشاعت في البداية حوادث السرقة، حيث دأب كل شخص أن يسرق أي طعام يجده عند أي شخص آخر، وتم نهب قصور الأغنياء. واصلت المجاعة لأشد صورها جنونا، حيث أصبح وجود الطعام في مصر شيئا نادرا، حيث بدأ الناس أولا بأكل دوابهم من الخيول والحمير. ومع زيادة المجاعة وفناء الدواب لجأ المصريون لأكل القطط والكلاب ليأكلوها، وبلغ سعر الكلب 5 دنانير والقط 3 دنانير، حتى اختفت تماما من الشوارع، كما ذكر المقريزي. ثم لجأوا إلى أكل الجيف وجثث الحيوانات الميتة. تعاظم جنون المجاعة أكثر، فدفع الناس لأكل بعضهم البعض، فقاموا باصطياد المارة في الشوارع وأكلهم. وكان الرجل يخطف ابن جاره فيشويه ويأكله. ويذكر المقريزي في كتابه إغاثة الأمة في كشف الغمة أن الأزمة بلغت إلى أن الخليفة اضطر إلى بيع كل ما في قصره من ثياب وأساس وسلاح، وصار يجلس في قصره على حصير، وأن أمه وبناته حاولن الفرار إلى بغداد من الجوع. ويروي جلال الدين السيوطي في كتابه حسن المحاضرة في تاريخ مصر والقاهرة أنه في سنة 460 هجرية كان ابتلاء الغلاء العظيم في مصر، واشتد القحط والوباء 7 سنين متوالية، بحيث أكلوا الجيف والميتات وأفنية الدواب، ولم يبقى للخليفة مصر سوى 3 خيول. ويحكى أن الوزير نزل يوما عن بغلته، فغفل الغلام عنها من الجوع، فأخذها 3 نفر فذبحوها وأكلوها، فقبض عليهم ثم صلبوا.
فاغتنم الجياع ستار الليل، فهجموا على جثث المصلوبين وأكلوا لحومهم، ولم يبقى إلا عظامهم. وقبضوا على رجل كان يقتل الصبيان والنساء ويبيع لحومهم ويدفن رؤوسهم. وذكرت المصادر أنه كان هناك مجموعة من الناس تجلس فوق أسطح بيوتها وتصطاد المارة من الشوارع بالخطاطيف ويذبحوهم ويأكلوهم. ومع اشتداد المجاعة فقدت الأموال قيمتها تماما أمام ندرة وقلة الطعام، فكانت الناس تبيع كل ممتلكاتها، وباعت النساء كل مجوهراتها من أجل الحصول على القليل جدا من الطعام. فذكر المقريزي أن سيدة غنية قامت ببيع عقد ثمين لها تزيد قيمته على 1000 دينار، واشترت به دقيق، لكن الناس أخذوه منها في الطريق، ولم يتبقى لها سوى حفنة قليلة صنعت منها رغيف خبز واحد، وصارت إلى قصر المستنصر، ووقفت على مكان مرتفع وصاحت بأعلى صوتها: أيها الناس، فلتعلموا أن هذه القرصة كلفتني 1000 دينار، فادعوا معي لمولاي المستنصر الذي أسعد الناس بأيامه وعاد عليهم بركات حسن نظره، حتى تفوقت على هذه القرصة ب1000 دينار، لكن الناس أكلوها هي والقرصة. لكن المجاعة وصلت لمستويات قياسية، حتى إن أهل البيت يأكلون من مات منهم من شدة الجوع. في خضم هذه الشدة العظيمة كان الناس يموتون كل يوم بأعداد كبيرة. استمرت الشدة المستنصرية لمدة 7 أعوام، سميت بالسبع العجاف على غرار سنين نبي الله يوسف. تناقص عدد سكان مصر لأقل معدل في تاريخها، ومات ثلث السكان في أكبر عدد من الوفيات التي أصابت مصر عبر تاريخها الطويل. وتفشت الأوباء والأمراض الفتاكة بين الناس. وذكر بعض المؤرخين أن المصريين كان اللحم يلامس عظامهم من شدة الجوع، ونقص عدد السكان 1,000,000 نسمة. بعد 7 سنين من المجاعة المميتة قام والي عكا في ذلك الوقت بدر بن عبد الله الجمالي بتقديم يد المساعدة، فقدم إلى مصر مع 100 سفينة. قام بفرض الأمن أولا على مصر بعد أن أصبحت فوضى بصورة كبيرة، وشاع النهب والسلب والقتل فيها بدون رقيب ولا حسيب. تزامن في هذا الوقت حدوث الشيء الذي انتظره المصريون طويلا، وهو ارتفاع منسوب النيل من جديد، وفاض الفيضان على البلاد لتبدأ مصر في تنفس الصعداء بعد هذه المجاعة المميتة. فقام الجمالي بتنظيم قنوات الري المهملة منذ سنوات، وقام بتقديم يد العون للفلاحين من أجل تنظيم زراعة المحاصيل للخلاص من المجاعة الضاربة، وقام بتخفيف الأعباء عنهم أيضا. فنجحت سياسة الجمالي في تنظيم شؤون الزراعة في مصر، وقامت مصر بحصاد محصولها الزراعي لتبدأ المجاعة في الانقشاع. فرض الجمالي نظاما بأن تكون المحاصيل للفلاحين لمدة 3 أعوام، حتى لا يترك أي فرصة للتجار لشراء المحاصيل وتخزينها. كان هذا من الأمور التي ساعدت في إنهاء المجاعة في فترة قصيرة بعد فيضان النيل، فانقشعت الشدة المستنصرية تماما بعد 7 سنوات من أعظم مجاعة ضربت مصر في تاريخها. حفظ المصريون معروف بدر الدين الجمالي الذي أنقذهم من المجاعة، فأطلقوا اسمه على أحد أكبر أحياء القاهرة آنذاك، وهو من أشهر الأحياء في الوقت الحالي حي الجمالية في القاهرة. فيجب الضرب بيد من حديد على كل تاجر جشع وكل فاسد لتستقر الأمور ولا تحدث الأزمات والمجاعات، ويعيش الناس في سلام وفي أمان وفي رخاء وفي عدل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأتمنى الاشتراك في القناة والمتابعة لتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، وكتابة التعليقات والاستفسار عن أي سؤال. وإلى اللقاء في فيديوهات أخرى قادمة،
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.